السلام عليكم، وياكم حسن علي عبد الرضا. اليوم راح نشرح بصورة مبسطة أنظمة التنفس الاصطناعي، وهو فلتريتر مودز، بالتحديد البي سي في وهو بريشر كنترول فلتريشن، والفي سي في وهو الفوليوم كنترول فلتريشن. أول شي راح نشرحه هو البريشر كنترول فنتيليشن، وهو اختصار البي سي في. بالنمط الجهاز هو يحدد البريشر، يحدد الضغط، بينما التوتال فوليوم هو الاختصار اللي تشوفه بالجهاز هو التي في، يطلع متغير حسب حالة الرئة. انت تضبط معدل التنفس وهو الريسبيراتوري رايت الار ار للبالغين، وهو من 12 الى 16 بالدقيقة. بالنسبة للأطفال حديثي الولادة من 30 إلى 40 نفس بالدقيقة. البوزيتيف اندو اكسبيراتوري بريشر عادة نخليها من 5 إلى 8، وهو الاختصار مالته المكتوب البي بي. نجي هسه إلى فاكشن اوف انسبيرد اوكسجين، وهو الاختصار مالته اف اي او 2. هو نبدي بيه عاليا مثل 100% إذا المريض حرج، وبعدين ننزل بيه بالتدريج حسب قراءة الأكسجين بالدم، هو الاس بي او 2. نجي هسه الفوليوم كنترول فلتريشن. هنا نضبط التوتال فوليوم مباشرة، وعادة نحسب من 6 إلى 8 كل كيلوغرام. يعني مثلا إذا مريض وزنه 70، نضرب 70 في 8 تطلع عندنا التوتال فوليوم هي 560 كل نفس، يعني هاي سعة الرئة. ويبقى الإعدادات مثل الار ار الريسبيراتوري ريت والبيب والاف اي او 2 نضبطها بنفس الطريقة اللي شرحناها. الخلاصة: البي سي في الضغط ثابت، الحجم متغير. الفي سي في الحجم ثابت، الضغط متغير. دائما عينك على الانذار اذا مثل ارتفع الضغط، الهاي بريشر او انخفض الحجم، اللو فوليوم، لازم نكون منتبهين على هذا. شرحنا مجرد مقدمة، بعد اكو مودات هواي بعد ما شرحت لكم وين يستخدم، بعد هواي اكو كلام ما ضفته. ان شاء الله بالاجزاء القادمة راح اشرح لكم. كان معكم حسن علي عبد الرضا.